تفاصيل وفاة الأستاذ الجامعي مولود أرزقي ببراقي ولاية الجزائر العاصمة. تابعوا التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم ورمضان كريم للجميع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. فيديو تاع اليوم فيديو مؤسف جدا، حادث وفاة في براقي بالجزائر العاصمة بالأمس بعد صلاة التراويح. كما راكم تشاهدوا في الصورة الجاني والمجني عليه، ربي يرحمه إن شاء الله. قال لكم في زوج ولاد فاميليا وجيران، والقاتل كان كاري عند المرحوم. المرحوم حب يزيد له في السعر فقط، مناوشات صارت بيناتهم مناوشات، قال له ما عنديش، يعني زايدوا في الهضرة قدام الناس، يعني ضربه فقط بالسكين في رجله، في رجل المرحوم. راح يمشي قال لك على رجلي لل dispensaire، سبحان الله دخل كوما مات ربي يرحمه. وقالوا هذو في زوج مربيين ولاد فاميليا، ماشي تاع دعاوي شر، ماشي تاع مخدرات، في زوج مزوجين ومربيين. نصيحة للناس ما ترفدوش السكين معاكم، لأنه الشيطان أشطر، وحاولوا تحكموا في الغضب كما قالت. والله شيء مؤسف جدا، يعني عيد وعواشير، واش من عيد راح يجيب العائلتين في الزوج، في زوج يعني توخذوا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. نسأل الله العافية والهداية لشبابنا، ربي يهديكم جميعا إن شاء الله. ويقول لك ناس بكري اللي فات على كلمة فات على روح، اللي جاز على كلمة جاز على روح. ربي يرحمهم إن شاء الله وصحة فطوركم. مع السلامة، فيديو آخر إن شاء الله.